الشعبي ياك غادي الثالث ولا الرابع؟ لا، الحق رانا فينا. يعني كمية كبيرة من اللحوم الفاسدة اللي كانت كتحول لكفته وكتحول ل saucisse وكتحول الى مجموعة من المكونات وكتباع للمواطن. يعني كما كتشوفوا هذا اللحم كيفاش كيتحول لكفته مجموعة من المكونات. يعني غير الحالة ديال الفريكو كتشوفها ما تقدرش تاكل عندها الا غير الفريكو وما ذلك من اللحم ديالها. يعني صراحة اقسم بالله هذا السيد كيفاش كان كينعس بالدوك. يعني هو دابا هو قريب ليا وكيسمع، انا كنتمنى انه تيسمعها، ما عرفتش كيفاش كان كينعس بالليل. بعض الاطباء وهذا بالنسبة لي ما عندوش شي 10 دراهم كفته كيلقى راسو ناعس في موريزكو كيقلب على ال rendez-vous. لا حول ولا قوة.